يجاوب كاع ما. صباح الخير ايمان. صباح الخير. الريحة د القهوة شميتها من الفوق. اجي اجي جلسي حدايا. نعم لاله. جلسي جلسي وحيدي عليا هاد نعم لاله. نعم نعم. هكاك خدي شي طاس القهوة. متقي كيعيط كيسحب له راسو وغادي يضحك عليا مازال بدوك جوج كلمات ديالو. كون غير بلوكيتي وتهنيتي منه. علاش غنبلوكيه مالي خايفة منه؟ ايوا جاوبي وقولي لي عافاك ما تبقاش تعيط ليا صافي بعد مني. والله الا جاوبته وإلا عبرته خليه، وزيدون ماشي هو اللي بعد عليا، انا اللي بعدت عليه. عافاك لاله جاوبي، والله الا ضرني راسي بغيت نعرف شنو بغا يقول لك. عافاك عافاك عافاك. ما غاديش نجاوبو. عرفتي ايمينه شنو هو le contraire de l'amour؟ La haine. لا، le contraire de l'amour هو l'indifférence. ها هي النخال. فهمتيها دابا؟ بصح بصح. ايوا دابا خصنا نشوفوا اشنو غادي ديري من بعد ما تنجحي. ايوا تنجح يا ربي، بعدا ننجح وديك الساعة نعرف شنو غنديرو. ناري والله الا مخلوعه مدام متقي والله. ها العار ها العار، ما تبقيش تعيطي عليا مدام متقي. وشنو غنعيط لك؟ ياقوت. على سميتك ياقوت؟ ويلي ما عارفه سميتي. لا تنضحك معاك. قوليها. ياقوت. هكاك. والله الا ما سميتك ياقوت. ياقوت انت ياقوت. نعم لاله. صباح الخير حياة. اسمح لي نعمل لا تعطلت، راه حيت هذاك الطاكسي اللي مولف كيجيبنا بات ما صباح ما عرفناش فين مشى. ما كاين باس. شكرا. واخا نسولك نعمل لا، البارح وانا هنا وتعصبتيش عليا كاع واخا درت علاش؟ واش ما كتعصبيش؟ علاش غنتعصب؟ عندي الزهر، عرفتي علاش؟ حيت عندي واحد الراجل يعلمني الصبر. والله يخليه لك. ماما ماما عاد دويت مع بابا في التليفون وقال لي من 4 غادي يطلع للطياره. لا ماما انا قال لي غير 3 سوايع 27 دقيقة. حلا ماما. صباح الخير حياة. صباح الخير حياة. شنو قلت لكم؟ قلت لكم باباكم عنده الخدمة. ما نقلقوش ونخليوه ينعس حيت هو يلاه جاي من السفر. انا باش غادي يجي بابا غنبقى غير نعنق فيه ونبوسو صافي. بصحة وراحة. اجي حياة فين غادا؟ نمشي نوجد الغدا. جلسي حياة جلسي. جلسي معنا حياة. اجي جلسي حياة. الي حياة الي حياة. هاكي حياة دي كلها من عندي. كنت عطيتيها هذيك وانا غنعطيها هذه. يلا خذي حياة كلها حياة انا عطيتها. وفي les manches de la mousseline ياك، mais les manches يكونوا un peu serrées tu vois. وهنا ركزي معايا، هاد la ligne الفوقانيه تكون light، تفهمنا ياك؟ نعم لاله. وزول عليا هاد نعم لاله، خليها في الكوزينة. دابا انت راه تلميذه ديالي. واخا نعم معلماتي. شتي انت في المقيم ما يفوتك حتى شي واحد. يلا قضي. عاد نطلعو شوية هكا. شوية الفوق. الله يرضي عليك بنتي رقيه، انت بعيدة راه ليا شوية البال، ماشي بحال عمر تبع مراتو وخلى ميمتو. ماما عمر جا وتصالحنا معاه والحمد لله كلشي مزيان. احياني على تصالحتو. وفينا هو ملي تصالحتو؟ مالو مشى سكن بوحدو؟ علم الله واش واكل ولا شارب، واش ناعس ولا فايق. يشويني فيك انت ملي جا عندك ولدك يتصالح معاك، ديك الساعة شدي فيه ورمي عليه العار باش ما يخرج من باب الدار. ويا ماما، راه هادشي اللي خصو يكون. خصنا نفرقوا وليداتنا باش حتى هما يديروا ولادهم. ياك علاه انايا ملي بقيت معاك بعد الزواج اشنو طرا ليك؟ ما وقع لي والو، غير طلقت. اها، طلقتي؟ ايوا تلقي مني. شوفي، هذه رقيه الخدامة ديالي، عندك حساب لك سمحت فيها. غادي تجي جلسي حدايا. نعم لالا. يا كنا برك علينا من هاد نعمه لالا. اللح، انا باغا نسمع نعامه لالا، عجباني. ولكن الحاجة الغاليه، انا دابا راني خدامه مع مدام عموري. وانت برك عليا، خلاص صافي، من اليوم ما تبقايش تقولي هاد مدام العموري، عيطي لي بسميتي سيهان. يلا سيهان سيهان. سهام. سيهان. سهام. مزيان مزيان، تبارك الله. هي على هذا الحساب انا الحاجة الغالية غنولي نقول لكم العمل لا تضحكوا. لا ماشي هكاك، نعم لالا. سمعتي هي كيف؟ الحاجة الغالية تقول نعم لالا، واخا لالا واخا. مزيان هادشي، تبارك الله. الحاجة الغالية تولي تقول نعم لالا. ملي نكون انا مقلقة عليك خاصك تحني الراس وتقولي لي نعم لالا. واش تتصرفي سيهان؟ مقلقة انت؟ تقلقي عليا؟ جمعي فمك شوية، قالت تقلقي عليا. مزيان تبارك الله. حاجة غير كنضحك معاك، وراك عارفه راسك عزيزه عليا. الله يهديك. عرفتي ما كنتش معوله، داكشي جا على غفلة. ودابا ماما سعديه، كي كيجيك خطيبك الجديد؟ زوين؟ ماما السعديه راه الزين في القلب وماشي في شي حاجة اخرى والله. عندك الحق بنتي ماها، زين لا زين الفعال ولا زين القلب. على مالي انا زينة بلاره، انا راه غير مسراره وزينه مخبيه في قلبي. ماما السعديه راه انت غزاله وكنحماقوا عليك، وماما السعديه ديالنا بوحدنا. اجا ماما السعديه، دابا فوقاش العرس؟ العرس الشهر الجاي. ياه، les résultats غيكونوا خرجوا، donc غادي نحضر. اودي راه كاينه مشكلة كبيرة. شناهي؟ ودابا انا غادي نولي واحد المراة مجوجه وعندي داري وعندي راجلي وكنعينو التربية تدخل لهاد الدار، والله ما عرفتش غادي ندير. يا ربي يا ماما السعديه يكون وليد، انا راه طلعوا لي البنات في راسي. بصح تكون بنت باش ما تخرج بحال هاد السلمى هادي. بعدي يدك على اختك شنو ما واه. السعديه. نعم. شوف لي هاد المريقه واش هي هذيك. راه درت فيها كلشي يا مدام قنولي، ما تزيدي حتى شي حاجة، وديما تنقول لك البنه راه في اليد. بلاتي اجي بلاصتي. لا خليك خليك. والله صافي البنات، خلي ماماكم تجي لهنايا صافي. سعديه. مدام قنوني اش غديري؟ سيري جلسي انت حدا البنات وانا غنمشي نكمل هادشي. وانا كاين عندك تمشي تزيد فيها شي حاجة. شوف راني باغا نكون انا هي ماستر شاف اليوم في الدار. نعم لالا. نعم لالا، مالك بلديه مالك؟ شاد نعم لالا. ماما سعديه اش كتعيطي على بنعمه لالا؟ عيطي على بسميتها. كتسمعي البنات شنو تيقولوا؟ اش غادي نقول لك؟ شوف السعديه، من اليوم ما بقيش تعيطي ليا مدام قنوني، عيطي ليا سونيا. سونيا؟ قوليها. ويلي لا ما نقدرش نقولها بوحدها. سونيا. لا مدام سونيا. لا سونيا. لا مدام سونيا قنوني. سونيا سونيا. ما نقدرش مدام، ما نقدرش. عافاكي مدام سونيا. قوليها ماما. شوفوا العين عمرها ما كتعلى على الحاجب، المدام كتبقى مدام والسعديه كتبقى سعديه. الله يخليك ليا. يلا انا نمشي نكمل هادشي. ماماتي. Merci chérie. شي هاني ربحت وانت قبيلة ما عرفتيش تربحي. حقاش ما بغيتيش تعطيني دغيا كتحيد لي التليفون من ايدي. لا عطيتك انت اللي كاع ما كتعرفي. ودابا ها انت ربحتي وعطيني عاوتاني نلعب. هاكي يلا انت اش غدير؟ وانت هانتي قولي دابا اش كديري؟ وانا كنلعب راه ما فهمتش هاد اللعبة. كيفاش ما فهمتيش؟ لا عطيني نلعب عافاك خليني عليك. صافي انا تخاصمت معاك. تخاصمي الا بغيتي تخاصمي. غير سير تيجي بابا وغنقولها. شوف دابا انت غشيتي، خسرتي وعاوتاني لعبتي. لا حياة عافاك واخا تضفري لي شعري. يلا وتبسم. دابا صافي تخليني. خاصك بلا ما بغيتيش تخليني نلعب معاك. كون كان بابا كون كاع ما يخليني. ماشي مشكل، سير لها الضفره وتعاود تلعب معاك. توحشتيه؟ حتى انا توحشت بابا. انا توحشتو اكثر منك حيت هو زوين. وانا توحشتو حتى انا، ماشي حتى هو زوين، حقاش هو واعر. هو صحيح، هو حقاش كيفيقني في الصباح، وانا كيجي عندي بالليل، وانا كيديني المدرسة، وداك النهار انا اللي غطاني الاول، وانا ديك المرة شرا ليا les cadeaux، وانت كيجيبك المدرسة في الصباح، وانت كيفيقك من النعاس، انا كيفيقني انا في الصباح، وكاع ما كيعاود لك القصات. وتازا شنو؟ ما عمره ما هضر لكم على تازا؟ تازا كان كيقول. الو مهنا، شكون انت؟ كيفاش؟ واخا، وإنا clinique هادي؟ صافي واخا انا غنجي دابا. شكرا. مالك حياة، اش واقع؟ نمشي دابا. خسارة ما عرفت مالها، كون بقات كون عاودت لها على هاد القصة ديال تازا. مالكم؟ شواقع شفاره زنزال، شنو هو هادشي؟ شوف حمد، خصني تاكسي دابا مهنا في السبيطار عافاك. حمادة؟ اش من حمادة؟ واش انا غنحير نعيط ليه؟ ما كيجاوبش في التليفون، ما عرفناش فين هو، غابر نهار كامل. شنو واقع؟ انت اللي خلعتيني. مهنا في السبيطار. وين في السبيطار؟ وسيدي حمد تبقى واقف. رقيه شنو علاش عيطتي ليا؟ مهنا في السبيطار. علاش؟ مالها؟ شنو وقع ليها؟ طاحت. كيفاش طاحت؟ واش معاها شي حد؟ ما عرفتش. عيطتوا ليها؟ ما هضرناش معاها الفرمليه ولا عيط ليها ولا عنده التليفون ديالها، لقاوها طايحة. عيطي لي قولي اش كاين. المهم في السبيطار. ويلي سيروا في تاكسي. ما تشوفني باش تمشيو. سيروا في تاكسي. سيروا في البرير ما تعرفش هزه. ويلي انا مهنا. اختي العزيزة، والله حتى خلعتيني عليك. اشنو وقع لك؟ مهنو حلي عينك وهضري مع بناتك. لا يضرك بينو باش كتحسي. عافاك بينو جاوبينا. السلام. وعليكم السلام. دكتور بوشعله، ما تبكيوش، الحمد لله كلشي بخير دابا. الساعة عافاك شنو عندها؟ انا غنفصل لكم كلشي، ولكن عافاكم خليوها دابا تريح. خرجوا معايا انا غنفصل لكم كلشي. ولكن واش عندها شي حاجة خايبة؟ لا لا الحمد لله. مالك تفيقي؟ لا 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 لا، انا غنفصل لكم كلشي. خليوها تفضلوا. ما تبكيوش ما تبكيوش، الحمد لله. Alors طاحت في الدار عندكم، لقاوها الجيران هما اللي جابوها. جات limite vraiment في الكوما. عندها un diabète sévère، un diabète de type 3. شنو؟ دارت une hypoglycémie، voilà، السكر. راح ليها السكر. طاح ليها السكر. دابا حنا كنديروا لها كل 3 سوايع واحد الدواء مسمي la glycémie capillaire، voilà. donc حنا غنشوفوا، كنتبعوا معاها l'état ديالها. ما عندكم لاش تخلعوا، ان شاء الله ما يكون غير الخير. ان شاء الله. خافي. شكرا، عافاك ممكن نباتوا معاها داك الستر؟ لا بقات تبات هنا مرحبا بكم، ولكن وحده بها. اي وحده، ماشي مشكل. غير ضروري عافاك في الدار ما تبقاش بوحدها، عادي ما ترجع في الدار. مهم واخا، ما تخافوش، الحمد لله. شكرا. الله يشفيها. انا بات عليهم وانا غدا غادي نبات معاها، صافي خليك ترتاحي، اما نبقى معاهم نتوما سيروا خدموا. انا لا تبقى معاك، حنا ما نخرجوا من ديك الدار حتى تبرا. بشوية عليك امي. الله يا ربي، الحمد لله. بشوية حبيبتي. الحمد لله. بشويه، بلاتي بلاتي نشعل عليك الضو. زيدي شويه. والله يا امي هنا الدار بلا بيك خاويه. سيري حبيبتي سيري. الله. شوية عليك امي. الله يرضي عليكم المسخيطات. حنا مسخيطات؟ باش نجيب لك كاس الماء. جيبي لي ناكل، قتلوني بالجوع في داك ال clinique. لا ما هنو، راك سمعتي الطبيبة شنو قالت؟ علاش من الطبيبه؟ قتلت ليا كلشي. الريجيم امي هنو. ولا على الريجيم. صافي حيدات لك السكر، ما بقاتش طبيبه. شوفي رقيه مسكينه بالخلعه كدها الناس. انا رقيه. نسي وداك حمادة كاع ما بان لكم؟ فين غيكون شي حماده؟ واش النهار اللي كنحتاجوه ما كنلقاوه؟ ما شتي ويلي عبد الله. كيفاش؟ ها مالي انا حمادة مخبعه في جيبي. صافي المهم كي وقع لك؟ مازال ما عاودتي لنا والو. ويلي على كي وقع. انا طلعت للسطح بغيت نسيقو زعما ونحداك، طلعت للسطح هبطت في l'ambulance. بالبرا لباس عليك. غلط ديالي، انا اللي بقيت معاكم شغله ما درت والو في الدار. الحمد لله اللي لقيتكم، الله يرضي عليكم. انا الا كنت كنغوت عليكم وكنخاصم عليكم مصلحتكم، بغيتكم تخرجوا عيالات فحلات ما يضحك عليكم حتى واحد. وإلا كنت كنتبعكم ومصيفطه حمادة حاضيكم وساد عليكم التلفزيون وحاضياكم واش كتقولوا واش كتحتوا باش تا واحد ما يدوز لكم. سمعتيو؟ الله يهديكم، ها كنبغيكم. حتى حنا كنبغيوكم. عمرني ما بغيت شي دري. شحال دازو عندي ديال البنات؟ فاتحه، فخيته، ميلوده، الضاويه. النهار اللي جيت لقيت الباتول دات ليها الحوايج كلهم ومشات، عمرها ما لقاتني. كلهم تيخدموا ويبروفيتيو ويزيدوا، عمر شي وحده ما بقات تفكرتني. سبحان الله، نتوما محبتكم بوحدها. حتى حنا راه كنبغيوكم معانا، ربي اللي عالم. انت بحال مامتنا. هادشني ولاد، كاين نقطة د العسل في قلبي، بحال ديك البنيته اللي كنت كنتمنى نولدها وما ولدتهاش. حتى انا كنحماق عليك. السعديه الحبيبة ديالي، حنينه وقلبها كبير وعاشت معايا العشرة كبيرة. الله يصاوب لك، الله يصاوب لك. وانت يا الاستاذة وخا مسيميمه وسامة، قلبك زوين وبيض كالحليب وتبارك الله capable، وعجباني في الفاكتورات وفي الضرائب وفي كل شيء، الضوء كل شيء، التليفونات كل شيء هي اللي كتكلف به. الله يستر عليك. انت حياة سبحان الله، محبتك بوحدها. نهار اللي شفتك سبحان الله، ديك النفس العزيزة والنقاء والطياب والحداقة، فكرتيني في ايامي ما كاينش اللي يضحك عليك. من؟ تمشي بحالك. اسمحي لي بزاف امي، نتوما البنات انا ما جيتش لهنا للدار البيضاء حيت كنقلب على شي واحد تفلى عليا. وديك النهار في الطاكسي بغيت نعاود لكم وتا وحده فيكم ما تيقعدني. ولاش؟ جيت امي هنا كنقلب على با. باك؟ باك؟ با هو اللي سمح فينا وخلانا. في الكنازه ديال خي جلال العام اللي فات عاد طلعت الخبر باللي هو كاين هنا، دار مرة أخرى وولاد أخرين 300. حاجة واحدة اللي كنت عارفة هي كاين في lotissement الليمون. الليمون؟ هادشي اللي قالوا لي. داكشي علاش أما هنا كنت كندخل لكاع الديور وكنقلب فيهم كاملين، وفين ما ندخل عند شي واحد كيجيب لي الله هو. وداكشي علاش وكنت ديما كنجبد صداع في الديور اللي كندخلهم باش نمشي لديور اخرين. دابا شفتيه؟ شكون؟ الزرق. الزرق؟ دخلت عندو لدار وشفت ولادو مسميهم بحالنا، حياة وجلال. هذا العجب. ولكن بقى ما شفتوش حيت كان مسافر واليوم عاد كان يدخل. اش كتسناي دابا؟ علاش ما مشيتيش تشوفيه؟ عيطوا لي قالوا لي ما ينوض في ال clinique، ما قدرتش نصبر. فيك الخير يا بنتي، فيك الخير، فيك الخير. سامحينا امي. سامحك، كتقلبي على حقك، على حقك. وانتم البنات انا بعدا بقيتي فيا، انا مسامحك. حنا مسامحين الحياة، حنا خواتات. صافي يا بنتي صافي، الله يصاوب لك، الله يصاوب لك. الخير اللي درتي فيا امي هنو غلب كلشي. شحال وانا نقلب عليهم من لقيتهم، جيت كنجري باش نشوفك. الله يخليكم بيا. صافي بنتي، مسحي دموعك. كيجاوب كاع ما. صباح الخير ايمان. صباح الخير. الريحة د القهوة شميتها من الفوق. اجي اجي جلسي حدايا. نعم لاله. جلسي جلسي وحيدي عليا هاد نعم لاله. نعم نعم. هكاك خدي شي طاس القهوة. متقي كيعيط كيسحب له راسو غادي يضحك عليا مازال بدوك جوج كلمات ديالو. كون غير بلوكيتي وتهنيتي منه. علاش غنبلوكيه مالي خايفة منه؟ ايوا جاوبي وقولي لي عافاك ما تبقاش تعيط ليا صافي بعد مني. والله الا جاوبته وإلا عبرته خليه، وزيدون ماشي هو اللي بعد عليا، انا اللي بعدت عليه. عافاك لاله جاوبي، والله الا ضرني راسي بغيت نعرف شنو بغا يقول لك. عافاك عافاك عافاك. ما غاديش نجاوبو. عرفتي ايمنه شنو هو le contraire de l'amour؟ La haine. لا، le contraire de l'amour هو l'indifférence. ها هي النخال. فهمتيها دابا؟ بصح بصح. ايوا دابا خصنا نشوفوا اشنو غادي ديري من بعد ما تنجحي. ايوا تنجح يا ربي بعدا نجح وديك الساعة نعرف شنو غنديرو. ناري والله الا مخلوعه مدام متقي والله. ها العار ها العار، ما تبقيش تعيطي عليا مدام متقي. وشنو غنعيط لك؟ ياقوت. على سميتك ياقوت؟ ويلي ما عارفه سميتي. لا تنضحك معاك. قوليها. ياقوت. هكاك. والله الا ما سميتك ياقوت. ياقوت انت ياقوت. نعم لاله. صباح الخير حياة. اسمح لي نعمل لا تعطلت، غير حيت هذاك الطاكسي اللي مولف كيجيبنا بات ما صباح ما عرفناش فين مشى. ما كاين باس. شكرا. واخا نسولك نعمل لا؟ وانا غدا غادي نبات معاها صافي، خليك ترتاحي. نبقى معاهم نتوما سيروا خدموا. لا صافي معاك، حنا ما نخرجوا من ديك الدار حتى صبرا. بشوية عليك امي. الله يا ربي. بشوية حبيبتي. الحمد لله. بشوية. بلاتي بلاتي نشعل عليك الضو. زيدي. والله يا امي هنا الضرب لا بيك خاوية. سيري حبيبتي سيري. الله. شوية عليك امي. الله يرضي عليكم المسخيطات. حنا مسخيطات. ماشي نجيب لك كاس الماء؟ جيبي لي ناكل، قتلوني بالجوع في داك ال clinique. لا ما هنو راك سمعتي الطبيبة شنو قالت؟ علاش من الطبيبة قتلات ليا كلشي. الريجيم امي هنو. ولا على الريجيم. صافي حيدات لك السكر ما بقاتش طبيبه. شوفي رقيه مسكينه بالخلعه كدها الناس. انا رقيه. نسي. وداك حمادة كاع ما بان لكم. فين غيكون مشى حمادة؟ واش النهار اللي كنحتاجوه ما كنلقاوه؟ ما شتي ويلي عبد الله. كيفاش ها؟ مالي انا حمادة مخبعه في جيبي. صافي. المهم كيوقع لك؟ مازال ما عاودتي لنا والو. ويلي على كيوقع. كان طلعت للسطح بغيت نسيقو زعما ونحداك. طلعت للسطح هبطت في l'ambulance. بالبرا لبس عليك. غلط ديالي، انا اللي بقيت معاكم شغله ما درت والو في الدار. الحمد لله اللي لقيتكم، الله يرضي عليكم. انا الا كنت كنغوت عليكم وكنخاصم عليكم مصلحتكم، بغيتكم تخرجوا عيالات فحلات ما يضحك عليكم حتى واحد. الا كنت كنتبعكم ومصيفطه حمادة حاضيكم وساد عليكم التلفزيون وحاضياكم اش كتقولوا واش كتحتوا باش تا واحد ما يدوز لكم. سمعتيو؟ الله يهديكم، راه كنبغيكم. حتى حنا كنبغيوكم. عمرني ما بغيت شي دري. شحال دازو عندي ديال البنات؟ فاتحة، فخيته، ميلوده، الضاويه. النهار اللي جيت لقيت الباتول oui دات لي الحوايج كلهم ومشات عمرها باش قالتني. كلهم تيخدموا ويبروفيتيو ويزيدوا، عمر شي وحده ما بقات تفكرتني. سبحان الله، نتوما محبتكم بوحدها. حتى حنا راه كنبغيوكم ماما، ربي اللي عارف. انت بحال مامتنا. هادشني ولاد، كاين نقطة العسل في قلبي، بحال ديك البنيته اللي كنت كنتمنى نولدها وما ولدتهاش. حتى انا كنحماق عليك. والسعديه الحبيبة ديالي، حنينه وقلبها كبير وعاشت معايا العشرة كبيرة. الله يصاوب لك، الله يصاوب لك. وانت يا الاستاذة وخمسي ميمه وسامة، قلبك زوين وبيض كالحليب وتبارك الله capable، وعجباني في الفاكتورات وفي الضرائب وفي كل شيء، الضوء كل شيء، التليفونات كل شيء هي اللي كتكلف به. الله يستر عليك. انت حياة سبحان الله، محبتك بوحدها. نهار اللي شفتك سبحان الله، ديك النفس العزيزة والنقا والطياب والحداقة، فكرتيني في ايامي ما كاينش اللي يضحك عليك. من انا ماشي بحالك. البارح وانا هنا وتعصبتيش عليا كاع وخضرت. علاش؟ واش ما كتعصبيش؟ علاش غنتعصب؟ عندي الزهر، عرفتي علاش؟ حيت عندي واحد الراجل يعلمني الصبر. والله يخليه لك. ماما عاد دويت مع بابا في التليفون وقال لي من 4 غادي يطلع للطياره. لا ماما انا قال لي غير 3 سوايع 27 دقيقة. حلا ماما. صباح الخير حياة. صباح الخير حياة. شنو قلت لكم؟ قلت لكم باباكم عنده الخدمة. ما نقلقوش ونخليوه ينعس حيت هو يلاه جاي من السفر. انا باش غادي يجي بابا غنبقى غير نعنق فيه ونبوسو صافي. بصحة وراحة. اجي حياة فين غادا؟ مشي نوجد الغدا. جلسي حياة، جلسي جلسي معنا حياة. اجي جلسي حياة، الي حياة، الي حياة. هاكي حياة، دي كلها من عندي. وانت عطيتيني هذيك وانا غنعطيها هذه. يلا خذي حياة، كلي حياة، انا عطيتها. وفي les manches de la mousseline ياك، mais les manches يكونوا un peu serrées tu vois. وهنا ركزي معايا، هاد la ligne الفوقانيه تكون light، تفهمنا ياك؟ نعم لاله. وزول عليا هاد نعم لاله، خليها في الكوزينة. دابا انت راه تلميذه ديالي. واخا نعم المعلمات. شتي انت في المقيم ما يفوتك حتى شي واحد. يلا قطي. غادا نطلعو شوية ياك؟ شوية الفوق. الله يرضي عليك بنتي رقيه، انت بعدا راه لي شوية البال، ماشي بحال عمر تبع مراتو وخلى ميمتو. ماما عمر جا وتصالحنا معاه والحمد لله كلشي مزيان. احياني على تصالحتو. وفينا هو ملي تصالحتو؟ مالو مشى سكن بوحدو؟ علم الله واش واكل ولا شارب، واش ناعس ولا فايق. يشويني فيك انت ملي جا عندك ولدك يتصالح معاك ديك الساعة شدي فيه ورمي عليه العار باش ما يخرج من باب الدار. ويا ماما راه هادشي اللي خصو يكون، خصنا نفرقوا وليداتنا باش حتى هما يديروا ولادهم. ياك علاه انايا ملي بقيت معاك بعد الزواج اشنو طرا ليك؟ ما وقع لي والو، غير طلقت. اها طلقتي، ايوا تلقي مني. شوفي هذه رقيه الخدامة ديالي، عندك حساب لك سمحت فيها. غادي تجي جلسي حدايا. نعم لالا. يا كنا برك علينا من هاد نعمه لالا. اللح انا باغا نسمع نعامه لالا، عجباني. ولكن الحاجة الغالية انا دابا راني خدامه مع مدام عموري. وانت برك عليا خلاص صافي، من اليوم ما تبقيش تقولي هاد مدام العموري، عيطي لي بسميتي سيهان. يلا سيهان سيهان. سيهان سيهان سيهان. مزيان مزيان تبارك الله. هي على هذا الحساب انا الحاجة الغالية غنولي نقول لكم العمل لا. تضحكوا؟ لا ماشي هكاك. نعم لالا. سمعتي هي كيفاش الحاجة الغالية تقول نعم لالا. واخا لالا واخا، مزيان هادشي تبارك الله. الحاجة الغالية تولي تقول نعم لالا. ملي نكون انا مقلقة عليك خاصك تحلي الراس وتقولي لي نعم لالا. واش تتصرفي سيهان؟ مقلقة انت تقلقي عليا؟ جمعي فمك شوية قالت تقلقي عليا. مزيان تبارك الله. حاجة غير كنضحك معاك وراك عارفه راسك عزيزه عليا. الله يهديك. عرفتي راه ما كنتش معوله، داكشي جا على غفلة. ودابا ماما سعديه كي كيجيك خطيبك الجديد زوين؟ ماما السعديه راه الزين في القلب وماشي في شي حاجة اخرى والله. عندك الحق بنتي ماها، الزين لا زين الفعال ولا زين القلب. على مالي انا زينة بلاره، انا راه غير مسراره وزينه مخبيه في قلبي. ماما السعديه راه انت غزاله وكنحماقوا عليك، وماما السعديه ديالنا بوحدنا. اجا ماما السعديه دابا فوقاش العرس؟ العرس الشهر الجاي. ياه les résultats غيكونوا خرجوا، donc غادي نحضر. عاودتي راه كاينه مشكلة كبيرة. شناهي؟ ودابا انا غادي نولي واحد المراة مجوجه وعندي داري وعندي راجلي وكنعينو التربية تدخل لهاد الدار، والله ما عرفتش غادي ندير. يا ربي يا ماما السعديه يكون وليد، انا راه طلعوا لي البنات في راسي. بصح تكون بنت باش ما تخرج بحال هاد السلمى هادي. بعدي يدك على اختك شنو ما. واه السعديه. نعم. شوف لي هاد المريقه واش هي هذيك. راه درت فيها كلشي يا مدام قنوني، ما تزيدي حتى شي حاجة، وديما تنقول لك البنه راه في اليد. بلاتي اجي بلاصتي. لا خليك خليك شوية صافي البنات، خلي ماماكم تجي لهنايا صافي. سعديه مدام قنوني اش غديري؟ سيري جلسي انت حدا البنات وانا غنمشي نكمل هادشي. وانا كاين عندك تمشي تزيد فيها شي حاجة. شوف راني باغا نكون انا هي master chef اليوم في الدار. نعم لالا. نعم لالا. مالك بلديه مالك؟ شاد نعم لالا. ماما سعديه اش كتعيطي على بنعمه لالا؟ عيطي على بسميتها. كتسمعي البنات شنو تيقولوا؟ اش غادي نقول لك؟ شوف السعديه من اليوم ما بقيش تعيطي ليا مدام قنوني، عيطي ليا سونيا. سونيا؟ قوليها. ويلي لا ما نقدرش نقولها بوحدها. لا سونيا. لا مدام سونيا. لا سونيا. لا مدام سونيا قنوني. سونيا سونيا. ما نقدرش مدام، ما نقدرش. عافاكي مدام سونيا. قوليها ماما. شوفوا العين عمرها ما كتعلى على الحاجب، المدام كتبقى مدام والسعديه كتبقى سعديه. الله يخليك ليا. يلا انا نمشي نكمل هادشي. ماماتي. ma fille chérie. شي هاني ربحت وانت قبيلة ما عرفتيش تربحي. حقاش ما تعطيني دغيا كتحيد لي التليفون من ايدي. لا عطيتك انت اللي كاع ما كتعرفي. ودابا ها انت ربحتي وعطيني عاوتاني نلعب. هاكي يلا انت اش غدير؟ وانت هانتي قولي دابا اش كديري؟ وانا كنلعب راه ما فهمتش هاد اللعبة. كيفاش ما فهمتيش؟ لا عطيني نلعب عافاك خليني عليك. صافي انا تخاصمت معاك. تخاصمي الا بغيتي تخاصمي. غير سيرتي يجي بابا وغنقولها. ها شوف دابا انت غشيتي خسرتي وعاوتاني لعبتي. لا حياة عافاك واخا تضفري لي شعري. يلا وتبسم. دابا صافي تخليني. قصتك بلا ما بغيتيش تخليني نلعب معاك. كون كان بابا كون كاع ما يخليني. ماشي مشكل، سايله هاد الضفره وتعاود تلعب معاك. توحشتيه؟ انا توحشت بابا. انا توحشتو اكثر منك حيت هو زوين. وانا توحشتو حتى انا، ماشي حتى هو زوين، حقاش هو واعر. هو صحيح. هو حقاش كيفيقني في الصباح، وانا كيجي عندي بالليل، وانا كيديني المدرسة، وداك النهار انا اللي غطاني الاول، وانا ديك المرة شرا ليا les cadeaux، وانت كيجيبك المدرسة في الصباح، وانت كيفيقك من النعاس. انا كيفيقني انا في الصباح، وكاع ما كيعاود لك القصات. وتازا شنو؟ ما عمرو ما هضر لكم على تازا؟ ايه تازا كان كيقول. الو مهنا، شكون انت؟ كيفاش؟ واخا، وإنا clinique هادي؟ صافي واخا انا غنجي دابا. شكرا. مالك حياة، اش واقع؟ نمشي دابا. خسارة ما عرفت مالها، كون بقات كون عاودت لي على هاد القصة ديال تازا. مالكم؟ شواقع شفاره الزنزال، شنو هو هادشي؟ شوف حمد، خصني تاكسي دابا مهنا في السبيطار عافاك. حمادة؟ شنو حمادة؟ حمادة واش انا غنحير نعيط ليه؟ ما كيجاوبش في التليفون، ما عرفناش فين هو، غابر نهار كامل. شنو واقع؟ عيطتي لي خلعتيني. مهنا في السبيطار. وين في السبيطار؟ وسيري حمادة تبقى واقف. رقيه شنو علاش عيطتي ليا؟ مهنا في السبيطار. لاش؟ مالها؟ شنو وقع ليها؟ طاحت. كيفاش طاحت؟ واش معاها شي حد؟ ما عرفتش. عيطتوا ليها؟ ما هضرناش معاها، الفرمليه ولا عيط ليها ولا عنده التليفون ديالها لقاوها طايحة. عيطتي لي قولي اش كاين. المهم في السبيطار. ويلي سيروا في طاكسي. ما تشوفني باش نمشيو. سيروا في طاكسي. سيروا حتى البارير ما تعرفش تهزها. ويلي انا منو. مهنو كي بقيتي يا العزيزة؟ والله حتى خلعتيني عليك، اشنو وقع لك؟ مهنو حلي عينك وهضري مع بناتك. لا يضرك ابا هنو، باش كتحسي؟ عافاك ابا هنو جاوبينا. السلام. وعليكم السلام. دكتور بوشعله، ما تبكيوش، الحمد لله كلشي بخير دابا. الساعة عافاك شنو عندها؟ انا غنفصل لكم كلشي، ولكن عافاكم خليوها دابا تريح، خرجوا معايا انا غنفصل لكم كلشي. ولكن واش عندها شي حاجة خايبة؟ لا لا الحمد لله. مالك تفيقي؟ لا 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 انا غنفصل لكم كلشي، خليوها. تفضلوا. Alors طاحت في الدار عندكم، لقاوها الجيران هما اللي جابوها. جات limite vraiment في الكوما. عندها un diabète sévère, un diabète de type 3. شنو؟ درت une hypoglycémie, voilà السكر راح ليها السكر. راح ليها السكر. دابا حنا كنديروا لها كل 3 سوايع واحد الدواء مسمي la glycémie capillaire. Voilà donc حنا غنشوفوا كنتبعوا معاها l'état ديالها، ما عندكم لاش تخلعوا، ان شاء الله ما يكون غير الخير ان شاء الله. شكرا. عافاك ممكن نباتوا معاها داك الستر؟ لا بقات بات هنا مرحبا بكم، ولكن وحده بها. اي وحده غير ضروري عافاك في الدار ما تبقاش بوحدها، عادي ملي ترجع في الدار مهم ما تخافوش. الحمد لله. شكرا. الله يشفيها. انا بات عليهم.